عليكم الاخوان، كي عاملين؟ بخير، مزيانين. اليوم vlog جديد، نوريكم النهار ديالي كيفاش كيدوز. دابا غادي نمشيو نديرو المرحلة الاولى، عاد في العشية غادي تمشيو معايا للملعب ان شاء الله يا ربي. يلا الخوت، تبعوا معايا الفيديو وما تنساوش ديروا like و subscribe وتشاركوا في القناة يوصلكم اي جديد. يلا الخوت، بارتونا طالع، نمشيو نشرملو الدجاجة الخوت. يلا معايا. كما كتشوفوا، الوالدة هنايا كانت كتغسل الدجاج، غسلته المرة الاولى. هنايا مشيت نجيبو الفاخر، صافي هزيتو ديتو البلاصة باش نهرسو. صافي رجعت لقيت الوالدة كدير الغسله الثانية ديال الدجاج، درت له الليمون والملحه. صافي هنايا شديت بقيت كنهرس الفاخر باش يكفى لينا في المجمر. صافي هرست الاولى وهرست دابا الثانية كنهرسها. صافي الخوت، مشيت جبت المجمر باش نديرو فيه الفاخر. صافي بقيت كندير الفاخر اللي هرستو كامل كامل، درتو هنايا. صافي حتى ساليت مرة وكملت. مشيت جبت واحد الشوايه، صافي عمرت ديك الشوايه مزيان بالفاخر. صافي نديرو فيها الطرف هادو باش نشعلو فيهم العافية. صافي هنايا مشينا دخلنا للكوزينه، درنا العافية شعلناها مزيان. صافي تسالينا، مشينا جمعنا داكشي اللي بقى في الارض تا هو هزيناه ودرناه مع الفاخر. صافي اللي بقى صافي راه شطبناه وسالينا. من رجعنا للبوطه نشوفو الاخر واش طاب. مشينا نشوفو الوالدة اللي دارت التعطيره، دارت البصله هي الاولى، موراها دارت المعدنوس والقزبر، هنايا دارت السكنجبير، هذا ما عرفتش سميتو، اليبزار، هذا والله ما عرفت راه عطريه، هذا الكمون الحمراء والملحه. صافي وهنا السودانية حتى هي دارتها ضروري منها، الوالد كتعجبو ضروري العطريه مزيان. صافي الخرقوم حتى هو، ودارت الزيت وخلطت مزيان. انا كنوريكم باش ان شاء الله حتى انا راه نتعلم من هادشي ونبقاو نطيبو راسنا ان شاء الله، نمشيو للغابه ان شاء الله فلوقات. صافي هنا هزينا الفاخر اللي درناه في البوطه يطيب، حطيناه فوق المجمر. انا قويت وانا كنتسنى ديك المجمر وما بغاتش تخرج لي من فمي. صافي هنايا درنا الفاخر، صافي هنايا زندنا الفاخر، درنا الدجاج في الشوايه. صافي قلبنا الجهة الثانية، واللي كطيب كنديروها في واحد الكوكوط. انا كنت كنش. صافي طاب لينا الشوايه الاولى، صافي درناها في الكوكوط. ها انتم كيفاش جات. صافي سدينا عليها باش ما تبردش الماكلة. صافي هنا فتحناها، الوالد كيدير الشقلبه العجيبة. صافي الخوت هنايا كب لينا باش ناكلو، وخلى خوتنا مشاو يلعبوا الكره. صافي هنايا قطعت الخبز ودرت كنبن، راه حداكم كيوت، راه كناكلها بشوية. الله يحضركم عليا. صافي هنايا شديت واحد الصدر خشيتو في الخبز وبديت ناكل. كليت واحد شوية، دزت واحد جوج سوايع باش كرشنا تخوى. دابا غادي نمشي نهز الحوايج ديالي وغادي نمشيو للكرة ان شاء الله. كمل معنا الفيديو. شفتوني جمعت الحوايج ديالي ودابا نمشيو للكامبو. يلا الخوت. هنايا الخوت صافي خرجنا للشارع. صافي عيطت لخويا، مشينا في الشارع. الخوت اي فرقه بغات تلعب ضدنا، اي فرقه كنتحداوها تجي تلعب معنا هنايا في العرايش. اي واحد الانستغرام ديالي راه نخليه لكم في الوصف، اي واحد بغى يلعب ضدنا حنا راه في مدينة العرايش، واي واحد بغينا نمشيو نلعبو معاه في المدينة ديالو نمشيو نلعبو معاه، علاش لا. انا اليوم مشيت لعبت غير مع الناس ديال الحومه، الناس كبارين، كنمشيو نقصرو معاهم شوية وهادي. قلنا علاش ما نديروش vlog معاهم. صافي هنايا درنا في هاد الدريبه، كاين الملعب غير قريب، حنا المدينة ديالنا مدينة صغيرة ماشي مدينة اللي كبيره. صافي هنايا هبطنا لي شارة الملعب في كاينه جا في واحد الدربه. صافي دخلنا للملعب، هنا الدراري صغار كانوا كيترينيو. دخلت للملعب صافي بلاصة trottinette. دابا الخوت غنبدلو علينا، غادي ندخلو الملعب. ها هو. صافي بدلنا حوايجنا، خرجنا كيف جاتكم الحطه؟ ها باش العدو يتسطى. هانتوما المحافظة مسيبين في الارض. هنا بدات المباراة، اي كنقصروا مع الدراري. هنايا تدار واحد جود اشرف، هنايا كره ملعوبه تلعبت من الدفاع، اشرف كيدخل بها كيعطيها الحنيه، حنيه كيعطيها واحد الراجل كيدخل بها واحد جوج والهدف. حتى هما لعبوا، هما اللي ربحونا الخوت، ما نكذبوش، ربحونا وقيلا شي 1-0. انا خرجت لعبت في الزنقة، انا الزنقة خرجت لعبت برا. صافي هنايا لقات هاد الكره، هنايا الخوت خرج واحد الكره من خارج المرمى. صافي باسيت هذا عطاها لي دخلتها، وانا نتوترا كنديرو spot. الخوت ما تنساوش ديروا like و subscribe وتشتركوا في القناة ويوصلكم اي جديد ان شاء الله يا ربي. غنبقى نحط لكم فيديوهات. الخوت ما كرهتش توصلوا هذا الفيديو واخا 50 like ان شاء الله، حنا شوية بشوية باش نطلعوا ان شاء الله يا ربي، نبقاو نديروا فلوغات، باقي نبقاو نديروا في الغابة وهادي. فالخوت هنايا كنقول لكم الخوت كملوا الفيديو ومرحبا بكم في القناة ديال الشلابي. يلا الخوت. عرفت كلشي هو القاش هو اللي محمد مات مسكين. صور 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 صور. كما كتشوفوا الخوت الكواليس داخل الفيديو، خويا ضحكني قلت الله يسعدنا في الاخر. يا نتوما كتشوفوا الكواليس داخل الفيديو. يلا الخوت والخواتات كنضرب لكم موعد ان شاء الله في فيديو قادم. يلا الخوت تهلاو وتفرجوا التسديدات ديالي. كان كيتوتر لي واحد الراجل معروف بالتسديدات، كان في العيش ما شاء الله عليه. هنايا لقفت له الكره الاولى، الكره الثانية حتى هي لقفتها، الكره الثالثة حتى هي حيدتها ليه. تهلاو الخوت. كنكونوا هنا سالينا الفيديو، ما تنساوش like و subscribe وتشتركوا في القناة ويوصلكم اي جديد. يلا الخوت تهلاو.